يا ربي الأعمال عليك، يا ربي سهل فيها السرقة. راهو السراق الكبار ما خلوا حتى شيء للسراق الصغار، يا ربي سهل فيها السرقة. بي بي ولعتتيك، يا ربي الأعمال عليك. كان جاي واحد صحيح بركات. يجي عليها فيم كسكسي هذه وقرينات فلفل، والله ضربه هلهول. سارق، واك اشرولي اشرولي سارق سارق. لا اش عملت لك؟ اش عملت لك؟ الدجاجات كل مرة ناقصين. لا تسرق فيا. لا اخوي سامح، ما ملك ربي والله لا اتحرك. اجرولي سارق، اجرولي اجرولي سارق. والله شيطان احضر، الله غالب خوي. واك اجرولي اجرولي سارق، انا شيطان احضر. لا الدجاجات هكاكا. لا اش عملت لك؟ لا لا اش عملت لك؟ يزي من العياط، يزي الناس تستنى يقعدوا يضحكوا عليك على الدجاجة هذا الكل نعرف شو. بالله على الدجاجة. اجرولي سارق وين؟ طيب يزي بلا فضايح. اجرولي اجرولي سارق. اجرولي. مش نعمل لك، الله غالب. اجرولي وينهم؟ اجرولي يا ابو قاسم، اجرولي سارق. سايب سايب، هاني بحذاك هاني بحذاك سايب. والله لا تسيبك، والله لا تسيبك الا ما نسلموك للحاكم. عجب والله بالله. اجرولي اجرولي سارق اخوي اخوي اخوي. والله لا يجيك حتى حد. سمعوك كان انت شبيك مهبول، تسترنك ترتع في البلاد، مش يجوك على جادك انت سرقت الدجاج، بالله لو عليك سايب. اجرولي سارق يا خيالي سارق. وين العباد الترشط؟ سارق سارق اجرولي وينه؟ يقضوا عليك على الدجاجة قلبت الدنيا تشبيه. وينه؟ ما سمحوش ما جاني حد. شكون مش يجيك عجبته. اجرولي سارق يا ناس سارق. زيد عيط زيد عيط نعيط معاك. اجروا سارق اجروا سارق اجروا. جاكش حد؟ ها تري جاكش حد؟ عجب يا ودي هذه خير طلعت تو تفضحني على الدجاجة. عباد وين؟ ترشط الناس ما عادش تسمع. يا ودي يا ناس اجرولي. ثم حد؟ عجبكش تو والله خليك يضحك هذا الكل على الدجاجة. يا ودي هاني قاعد بعدك هاني نعيط. ها اجروا له سارق اجروا له سارق، حتى اللي تعيط له انت هو بيده سارق. باهي بالله والله العظيم اعتبروه كان الدجاج نتاعك انت، ولا تخلويد ولا تخلويد. سايب يرحم بيك يهديك ربي سايب. والله ما نسيبك. اجرولي يا ناس اجرولي، راهو سارق، راهو الدجاجات ما خلاهاش. لا زيد دمبح زيد دمبح زيد دمبح. لا والله ما نسيبك. عجب والله لما يجي الحاكم. يا ودي سايب قال يجي الحاكم، هذيك عدنيتك تو. بالله والله العباد عيطت من بيع على البلاد، السرقة تو ولات شهر بهار. يا اخي باقي تشوف البراكاجات ها في الترا وفي المحطات يتبراكوا راجل كبير ولا مراة كبيرة يتبراكاها، وحتى حد ما على باله، والناس الكل تلقاها تتفرج ها وما تكلم حد باش يجوا لدجاجتك انت. احمد ربي يحمد ربي يحمد ربي والله. عجب اي نعم تحمد ربي انت. اول مرة اشوف سارق وبصحه رقعه. صحة رقعه احمد ربي. واحد كيف يني خضرت لك انت بتاع سرقه يعطيها عزيز سرقه كي ولات هكا، انت يطلع فيك ترقوك وقت المشوم اللي جانا فيه. سايب سايب يا عجبكش. تو نزيد نعتذر لك زاد من فوق. اي نعم تعتذر لي على الفجعه اللي ركبتها لي وعلى الشوهه اللي عملتها لي على الدجاجة، وانت لا حشمت لا جعرت. احشم احشم على روحك نهار مشوم. عجب والله اللي طالبني زاد. سايب عاد سايب عاد، العياط اللي جيت تعيط به هني على الدجاجة وقلبت هالدنيا، كان جيت تعيط عليه على البرلمان اللي يسرقوا فيكم جهار بهار ويدخلوكم في القمح المتسنتر وحطوكم ولادكم في كرادين، جاي تعيط لي على الدجاجة. خي عليك خي ما تحشمش، راجل طولك طولين تعيط على الدجاجة. ايش تحب نعملوا لهم هذاك؟ ايش تحب نعملوا لهم؟ انا موسعين بالنا معاهم. وسعوا بالك لنحوكم دبشكم وخلوكم عرايا، اكثر تستاهلوا والله تستاهلوا. زوالي خوكم زمر ها ما لقاش شيء، لا طامع في فخذ الدجاج قلبت هالدنيا عليه. سايب يهديك ربي يهديك ربي. ايش تحب نعملوا؟ سايب سايب هاني بالك هاني قاعد ها برا عيط ها. ايش نعملوا لهم هذاك؟ والله شيء غريب. انا والله العظيم ولدي هزوه السما تسرق. عجب والله ما الهم. شي حرقت يشوف البحر. علاش ما عليه لا بيت لا حي. علاش هذا كله؟ شو مهزه وش مهزه؟ كل كونكور يشارك فيه ينحوه من برا ينحوه. ويحطوا اولادهم. لا حول ولا قوة الا بالله. كل حكومة تجي نلوج على ولدي، يقولوا لي تو الحكومة الجاية تو نلوجوك عليه. وسع بالك. لا ندري عليه لا حي لا ميت. وسع بالك يا اخوي، وسع بالك. ولدي تسرقنا مش دجاجه. والله غالب، وسع بالك وسع بالك. يعني عيطت على دجاجه، انا ما عيطتش على ولدي كي تسرق قدامي. قلبي يعطيها زيت دجاج. كل الحكومة يقولوا نقولها تو نلوجوك على ولدي. منا نواح يا اخويا، سامحني يا اخويا سامحني، انا رديتها الدجاجة سامحني. الله غالب والله اني عرفتك راهو زوالي وقلت برا نهزها العتوقه كهو. وسع بالك وسع بالك، حممت لي قلبي. والله غلطت فيك وراس خويا غلطت فيك. ريت البشر يد من البوس يد ريت كي تغلط في السريك، كي تغلط في الرجال. سامحني يا ربي سامحني. يد من البوس. والله غلطت وراس خويا. والله عندك حق، احنا ساكتين عليهم. الزدوس لو باجر فوق تتبع فيك انت على تسلك فيا على الدجاج. تعيط قدام الناس تعيط، شو اللي عملتها؟ سامحني بجاه ربي سامحني. برا مسامحك مسامحك مسامحك. مش حتى نعتذر لك والله، نهزك للحقيقة والكرامة ونعتذر لك قدامك. لا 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 اخوي ما يستاهلش. امسحها فيا اخويا. طلبت السماح قدامي والله لا نردها بخويا. خويا نردها مع بعضنا، هذا حديث. خويا والله والله العظيم غلطت فيك. عليك امان عليك امان الله، دجاجاتك في امان في امان الله. كون مهن. والله لا عاد بلوج على الدجاجات. يلا غالب اش نعمل، الله غالب. سامحني غلطت، صخابك سارق كبير ظهرت سارق صغير. اش نعمل اش نعمل؟ تسير الاخطاء هذه نعرف شو. خلنا توفى الدنيا. سامحني اخويا. سماح اخويا مسامح والله مسامح. وراس خويا الغالي مسامح. بارك الله فيك يا رحمة والديك. نقصد ربي خويا وان شاء الله. ماشي. مروح ولا مروح؟ لا لا ولا لا تسافر. سايب ولا لا ولا لا. وراس خويا لا. ولا لا صار. وراس خويا مروح ولا مروح. ولا لا تمشي يا كاب. برا برا هز برا. لا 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 صار حاجة ما كتبش فيها ربي ما كتبش. لا لا ولا لا تمشي وتغش. وراس خويا ما تغشش. ما تمشيش وتغش. والله ما تهز ولا ما تسرق ولا. وراس خويا قلت لي كاين سرقت. لا لا وراس خويا لا. لا لا وراس خويا عاد تمشي وتغشش هكا. والله لا والله لا وخيي. لا لا والله قلت لك غلطت فيك. ما تمشيش وتغش ما تمشيش وتغش. لا لا ولا ما تغش ولا ما تغش. والله وخيي اسمعني المرة الجاية ولا لا الجاية خلي الباب محلول وراس خويا. وعد. كلب. نسكت. اجروا لي سارق سارق اجروا لي. يرحم والديك يرحم والديك. اجروا لي اجروا لي سارق سارق. لا اش عملت لك؟ لا اش عملت لك؟ هنا الضحك. بارك الله فيك يا رحمة والديك. نقصد ربي خويا وان شاء الله. ماشي والله مش مروح والله. ان شاء الله المرة الجاية ان شاء الله خلي الباب محلول. تشاهدون يوميا حلقة جديدة من السلسلة الهزلية الناقدة نقار لكشف الخنار في تمام الساعة 9:10.